دونك غادي نقلب لو ستابيليزاتور نخليه حتى يستابيليزي وتساعدنا بزاف باسكو لو ستابيليزاتور مالوغوزمون فيه الصداع كيبقى كيغوز. علي 1 2 3 يس j'espère نقولوا مزيان. J'espère que cette fois-ci la vidéo va être comme ça. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Comme je vous ai promis la dernière vidéo, Radi, nous allons faire la vidéo, elle est les achats de l'Espagne. Mais en fait, entre temps, j'ai fait déjà des achats في المغرب ودرت des achats في فرنسا. غادي نوريكم هذوك لي زاشا باش الناس اللي كاينين في المغرب ياخذوا هذاك الشيء من المغرب والناس اللي عندهم الناس اللي فرنسا يقدروا يجيبوا لهم ولا اللي يقدروا يمشيو فرنسا يجيبوهم ولا المهم ولا يقدروا يكومونديوهم ويوصلوا للناس اللي تعرفوا ولا هاجي نقول لكم شكون جات عندي تباني اليوم جات عندي ما كوفي ممتاز. تشوفوا واش نحضر ما نحضرش نفكروا. Bon, la vidéo parce que tout à l'heure, comme vous avez vu, j'ai reçu un appel, j'ai dit ma copine, voyez Kaina. Donc, qui m'a dit que les achats du Maghreb, France ou de l'Espagne, ou ça fait, mais sinon, si les choses sont ruinées, les Kaina dans l'or, je vous dis pas, genre c'est. نقدر نصور عليكم تفكروا واش نصور لكم هاد الروينه اللي كاينه ولا ما كايناش. بون ريستي افيك موا كوم سا جو فو بارل ا توت ا لير. دونك اول حاجه غادي نبداو بها غندوي هاد لي دو تيتي سي دي تيتي نورمال مكتوبه فيهم ليتل برنس سي دي تيتي ديال 0 ا 2 موا خديتهم بهاد البواطه كوم سا الا درتهم نقدر نديرو في الصاك نقدر ما يكونوش عرضه للاوساخ. Après, خديت هاد لو شوف فيبرون هذا سي بور شوفي لو فيبرون راكم عارفين خديتو حتى هو من لا مارك شيكو. دونك غينفعني في الليل غينفعني ملي غنكون زربانه واللي زوين فيه سي كو كيسخن الفيبرون على الدرجه ديال اللي خاصها لو بيبي جونغ ما كيسخنوش بلوس كيعطي الحراره اللي خاصها. ابخي خديت نيت من شيكو باقي نهضروا من شيكو نيت شيكو د لاسبان هادو سي لي زاشا د لاسبان. خديت هادو سي بور كونسيرفي لو لي ديال الام باش كيدار في الثلاجه في الكونجيلاتور كندير فيهم الحليب ديالي الا كنت خارجه ولا كنت هادشي ان شاء الله الا ردات اليوم هي ردات ان شاء الله يا ربي. ابخي يا خديت ان سول فيبرون بون ما خديتش ان فيبرون ديال الدجاج باسكو مون ماري كان قال لي يقدر يطيح له على وجهه ولا يقدر باسكو ثقيل. دونك دوكو خديت هذا ديال البلاستيك وهنايا كاين معاه لا تيتين وكاينه معاه هذيك العيبه اللي تتشد لا تيتين ديالها. وخديت ستيريليزاتور هو هذا حتى هو من شيكو. Donc c'est un stérilisateur pour stériliser le biberon et la tétine et هذوك لي بواط اللي وريتكم فين كنكونسيرفيو. دونك هادشي دابا درت لكم على كاع اللي كيخص الرضاعه ولو بيبي ياك درت على كلشي درت كلشي. دابا ندوزو لداكشي الاخر. الصوت كيتسمع الصوت داكشي اللي عندك في التليفون قبيله شفتو ديك الشوفه ديال راه غيتسمع عندهم. دابا غادي ندوزو لداكشي اللي غيخصني انا في الرضاعه. دونك خديت هذا سي ان تروك اللي نقدروا نسخنوه ولا نبردوه على حساب. باغ اكزومبل الا كانوا فريمون كانوا عندي دي دولور او نيفو دي مامبلون ولا كان عندي باغ اكزومبل كيما كنقولوا حنايا صدرنا محجر كتكلم في لا فيديو نقدروا نقولوا سي بيرمي محشومات. دونك الا كان باغ اكزومبل عندنا هاد لي بروبليم فهادو كينفعوا الا بور سولاجي كديروا بارد باش كيحيد عليك هذيك السخونيه وهذا تديروا في الثلاجه وبور باش يترخفوا عليك الا كانوا زعما كاينه مزيره الحليب باش يترخفوا عليك كنديروه سخون كمسا كيعاون في الحليب باش تخرج. اي ابخي خديت هاد لي كوسيني تيداروا غير باش الحليب ما تيخرجش برا باش ما تيبانش في الحوايج دونك فوالا هادشي اللي خديت. Maintenant pour les petits soins j'ai acheté ça مشيطه هادي مشيطه على وديت باش كنمشطو له شعرو هادي مشيطه على وديت باش كنوصلو له شعرو
coupe-ongle. C'est un mouche-nez, c'est pour moucher le nez. Bon, on a fait avec l'ébé باش كتجر باش كتمص و هاد الإبة هنا كتخشف le nez. Et puis خديت هاد le thermomètre باش كتعبر له الحراره ديالو de loin sans le poser parce qu'un bébé il n'arrête pas de bouger et tout ça, donc du coup c'est pratique. Mais en tout cas moi j'ai pris les deux comme ça الا كان ناعس ولا شي حاجه جو بوزي avec l'autre au cas où هذا ما خدمش نستعمل الاخر. دونك هذا غير كتحطوه انتما كيف ما تشوفوا هنايا si vous arrivez à voir sur la photo غير تحطوا ليه بعيد شويه على جبهتو و تعطيكم الحراره اكزاكتلي. دونك هذا خديته من المغرب. هذا سي بور سي دي كومبريس نانتيسي باش كديروهم في البوط ديالو في لي بروميي جور جوست بور سواني لو نومبر ديالو او ديبي. دونك هذا اللي غيخص هاك هادي ماشي ديال الطواليت، هادي باش كنغسلو البيبرون راه غير نص ما دايراش كامله، سي بور لافي لو بيبرون. وهذا سي ان ترمومتر دو بان. دونك هاد لي زاشا اللي وريتكم دابا لاشا الوحيد اللي خديت من المغرب هما هادوك لي كومبريس. دونك نكملوا في لي زاشا د لاسبان كما كنا كنهضروا. دونك دابا غادي ندوز لكم الحوايج، سي لا شوز لا بلو مينيون حبوديين الحويجات. دونك فوالا خديت هادي باسكو سخونه اي فيو كو موا جو في اكوشي ان شاء الله في فيفري دونك غيكون مازال كاين البرد. خديت 0 à 3 mois كيف ما تشوفوا هانيا كوم سا يلبس فيها جوسكا 3 mois. ابخي خديت هذا حتى هو 0 à 3 mois. هذا الا بغى يخرج ولا شي حاجه زعما سخيخن. خديت هادو سي عرفتهم كي باش دابا في الاول باسكو في الاول صعيب كيكون باقي صغير وريتو صح، دونك صعيب باش نبدل ليه هادو. دونك خديت هادو فاسيل من هنايا كيتحلو، خديت منهم جوج حتى هما خديت 0 à 1 mois. هادو غنبقى لابسهم حتى ل 1 mois. دونك بوغ هادو خديتهم من H&M. هاد الاولين خديتهم كومسا نوريكمش، خديتهم من ايرلي داي. سي هادشي كامل خديناه من لاسبان. ابخي خديت له الطاقيه. جايت لك الطاقيه وخديت ليه هاد التريكوات هادو العاديين هادو اللي كيكونوا سي دي غرونويير. خديت ليه ثلاثه مع 3 كولور. هادو خديتهم من بريمارك ب 9,50 ولا غلا على مسكين. كاينين ثلاثه وهنايا هادو خديت 1 2 3 4 5 6 وكاين واحد سابع ب 10 اورو حتى هما سي دي غرونويير. غير هادو خديتهم شويه كبار دو 3 à 6 mois حتى هما خديتهم من بريمارك. ودابا الحويجات ديال الخروج ها هو خديت له هذا الصالوبات خديتو ب 22 اورو. منين خديناه من اوباي ان فيت سي كوم اوكاي ديالنا غير هما مسمينا اوباي. En fait بالنسبه للحوايج ديال لي بروميي موا موا جو كونساي فريمون باش ما تاخذوش بزاف باسكو دغيا كيكبروا وابخي ما كيبقاوش كيجيو تطلع. خدينا هذا ثاني وخدينا هذا اي ابخي خدينا هادو جوج طويقيات وجوج ديكات باش على ود البرد باسكو لي بيبي فاش كيتزادوا نورمالمون كيكون ديما فيهم البرد في راسهم. دونك il faut toujours acheter طويقيات au début. دونك فوالا جيسبر كو درت مازال تشوفوا الروينه اللي كاينه هنا اللور تفرجوا مازال السالوبات نزيد السالوبات. شوفوا السالوبات ها هو السالوبات. هذا تريكو هذا خديناه ليه من مونبو وها هو السالوبات. سي ترو مينيون تو سا. خدينا ليه عاوتاني هذا بسريوي. بون الحوايج راه ما غيساليوش، الحوايج كاينين بزاف ديال الحوايج. الا بقيت كنوريكم في الحوايج ما غاديش نسالي اليوم. دونك جو في باسي ا اوتر شوز. بالنسبه غير انا زعما مي كونساي سي دو بروندر هادو سي اللي وريتكم توتالور
c'est des grenouillères تاخذوهم sans manches وخذوا ليه les manches لحقاش كينفعوه تحت الحوايج surtout الا كان غادي يتزاد في البرد mais sinon ما كانش غادي يتزاد في البرد bien sûr هذا donc les produits plutôt الحوايج ديال les premiers mois vaut mieux ne pas trop acheter parce que déjà il va recevoir des cadeaux الحوايج et à part ça سي دغيا كيكبروا دونك نتوما ما كيبقاوش كيجيو قدهم وغادي تلقاو راسكم بزاف الحوايج اللي شريتوهم ما غاديش يلبسوهم. Et puis pour le coussin d'allaitement, ها واحد un coussin d'allaitement حتى هو خديته من شيكو انا عندهم mais vraiment en fait ce que je tiens à vous dire c'est que الا كنتو غتمشيو لاسبانيا غادي تمشيو comme je vous ai parlé la dernière fois في هذيك لا فيديو les centres commerciaux اللي كنت هضرت لكم عليهم وبالنسبه للناس اللي ما شافوش لا فيديو ها هو وركوا على هذا الزر اللي كيبان لكم هنايا غادي تدخلوا تشوفوا لا فيديو تشوفوا les centres commerciaux فين كنا مشينا. Moi je vous conseille d'aller chez Chico parce que vraiment c'est pas du tout cher et ça vaut vraiment la peine. كتلقاو بزاف كتلقاو en fait كاع داكشي اللي خاصكم كاع داكشي اللي خاصكم كتلقاو كلشي من A حتى Z pour la maman et pour le bébé. Il y a rien pour le papa. Donc voilà, sinon j'espère que je n'ai rien oublié. C'est une petite couverture, en fait c'est un dodo mais qui peut servir comme couverture. Donc il m'a dit combien la première et pour moi, je me suis acheté un peignoir. Elle est la clinique pour le bird parce que je vais tenir la matière. Ah ouais, chaud. Mais vraiment la matière elle est très très agréable. Zouine, vraiment zouine, je vous conseille. Donc maintenant on a parlé quasiment de tous les achats les derniers en Espagne. D'abord les achats les derniers. Donc voilà, et pour les achats de la France, crédit un babyphone, la caméra, au fait bzaf ديال voilà, fait des accessoires. Fait des accessoires et parmi ces accessoires il y a le miroir qu'on met dans le mobile باش le support ديالو هنايا وهذا كنديروه في الطوموبيل pour voir le bébé من اللور et هذا c'est bien sûr le bébé اللي عندك et هذه la caméra اللي كتكون flash. Pour les liens et pour en fait les sur Amazon pour les liens je vais vous laisser en bas la barre d'infos. Et après خديت un tire-lait ها هو هذا سي ان تيرلي اللي سمعت عليه بزاف كيهضروا عليه بزاف في لي كومونتير اي تو اي كاع لي مامون تيشكروه كيقول لك بلي فريمون مازال ما تيوعدش اي فيه ان فيبروماسور اللي تيهدن شويه pendant le tirage du lait. Donc voilà خديت هذا حتى هو غنخلي لكم لو لين ديالو. Et puis خديت هادو c'est des slips filés اللي كنديروهم في les premiers jours après l'accouchement اللي vraiment تيعاونوا باش كيبقاو شادين لينا هاد خالتي غنم دونك هادو انا ما عرفتش فين نشريهم في المغرب دونك داكشي علاش خديتهم من فرنسا مي سينون الا عرفتوا فين كيتشراو ولا فين كيتباعوا في المغرب غادي نقول لكم فين ونقدر لكم منهم ولا سينون غنخليها لكم sur Snapchat pour ceux qui me suivent sur Snapchat ou là sur Facebook. Donc voilà, هادو les achats اللي درت من فرنسا. D'abord نديرو les achats de Maghreb. Pour les achats de Maghreb, j'ai pas acheté grand chose, mais j'ai acheté des vêtements, j'ai acheté le doudou, j'ai acheté aussi un sac à le sac pour bébé et tout ça et c'est un sac qui est vraiment zouin parce que en même temps il sert un sac et en même temps il sert comme. Tu as fini ou pas ta vidéo? Là, bien. Ça, je peux pas mettre là. Non. Bien fait, il me reste juste les achats de Maroc. Passe-moi le toucher s'il te plaît avec des virages. Juste, il me reste que ça y est, il me reste que les achats de Maroc et après ça. Donc pour les achats de Maghreb, خديت واحد لو sac اللي vraiment زوين parce que sac باش نهز فيه داكشي ديال لو بيبي و en même temps il peut me servir comme lit. غنوريه لكم هنايا كوم تشوفوه باش هذا بخي نوريه لكم في الحقيقه. دونك هو هذا لو sac شفتوا كيكون هكا و en même temps كيكون هنا هاد البلاصه نقدر ندير فيها لو بيبرون لي كوش اي تو سا اي هاد البلاصه الا كنا عند الناس ولا كنت خارجه برا ولا شي حاجه نقدر نحطو فيها. دونك لو ساك لا
اللي هو هذا ها هو كيكون داير بحال هكا كيتجمع وملي كنبغي نردو ليه كنحلو وعاد عندي واحد العيبيتيكات باش كيزيروه donc voilà comme ça il devient un lit et en même temps un sac donc pour être le sac c'est une orchestra pour celles qui sont intéressées après j'ai pris hada pour le bain donc كيلصق هنايا عنده فحال البومه كيلصق في البينوار ولا في لو بان ديالكم البلاصه اللي بغيتو تدوشوا ليه تحطوا له بيبي هنايا باسكو فيت هنايا ماشي بلاستيك سي بحال قلتو بحال البومه دونك دوكو كيلصق فيه لو بيبي اي بوغ بالنسبه للناس اللي كيخافوا ولا يلصق لهم ولا شي حاجه يديروا فوطه كوم سا حتى هو خديتو من الاوركسترا. Donc voilà, et pour moi, j'ai acheté quelque chose, une orchestra pour moi, pour après l'accouchement, c'est pour l'allaitement, c'est un pyjama. Je sais pas, c'est des pyjamas qui sont mais fort. Donc voilà, c'est un pyjama qui se représente comme ça. Et qui est fait l'allaitement. Et le pantalon et هادو تا هما كاينين عند اوركسترا. خديت له اون سيرفيت دو بان حتى هي من عند اوركسترا فيها اللي كدير الغسيل اي لا سيرفيت. دونك فوالا هادشي اللي خديت من عند اوركسترا. ابخي مشينا لكيابي وكيابي سانسيرمون كيجيبو شي حوايج اللي سون با دو تو شير وزوينين ils sont trop mignons. دونك نقول لكم اشنو خديت هاد لا سيرفيت de bain. Elle est trop mignonne. خديتها ب 150 dirhams. Heureusement j'ai le prix comme ça تعرفوا نعطيكم les prix. خديتها ب 150 dirhams. خديت له هاد لو دودو. بون ماشي خديت له خدينا ليه هاد لو دودو. خديناه ب 100 dirhams. Il est trop mignon, trop chaud. Et خدينا ليه des bavoirs. Normalement genre عاديين. بالنسبه للاول ديال الموا خدينا ليه اون جيغوتوز et enfin خدينا ليه القماط اللي فريمون عجبني هاد القماط سي با كوم لي قماط كون تروف في المارشي en fait هو داير بحال هكا كنخشيو فيه لو بيبي وابخي فيه هنايا دي ستراش دونك باش كتكملوا داكشي تشيك تشيك ما عرفتش كيفاش نوريه لكم مي بون ها هو il est trop mignon وفيه واحد هنايا نتوما شوفوا فيه هادي زعما كيما لوف دونك فوالا جيسبر ما نكون نسيت حتى شي حاجه هادي الكلمه اللي كنقول لكم في كاع الاخر ديال لي فيديو ديالي جيسبر نكون وريتكم كلشي اي جيسبر ما نكون نسيت حتى شي حاجه جيسبر que هاد لا فيديو اي جيسبر تكون فاتكم هاد لا فيديو et je vous dis à très très bientôt et surtout n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne bien sûr et de m'ajouter sur les réseaux sociaux. À très très bientôt.